من المواعظ التي ينبغي أن تؤخذ من الأحداث الأخيرة مع هذا الوباء عظمة النعمة بالإسلام. فقد تحقق فضل هذه النعمة واقعا ملموسا مشاهدا انضم إلى ما كان متحققا في نفوس المسلمين من الإيمان به من خلال نصوص الكتاب والسنة. فالنعمة بالإسلام عظيمة، والأدلة على هذه النعمة نقلية وحسية. والنقلية معروفة لدى المسلمين منذ قديم الزمان: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا. وقول الله عز وجل: ما فرطنا في الكتاب من شيء. ولكن المسلمين قد عاشوا عظمة دينهم وأنه هو الحل والصالح لكل زمان ومكان من خلال هذه الأحداث الأخيرة مع هذا الوباء الذي حل بالعالم. فتيقن أيها المسلم بعظمة دينك وأيتها المسلمة، وتمسك به وحققه قولا واعتقادا وعملا. رأينا واقعا محسوسا مشاهدا كما كان إيمانا علميا يقينيا في قلوبنا، رأينا ضعف المخلوق أمام الخالق مهما بلغ من الذكاء والقوة والقدرة، وأنه لا يستطيع أن يدفع ضرا ولا أن يجلب نفعا، ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم، ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله، وقال الله تعالى: وإذا مسكم الضر في البحر ضل من تدعون إلا إياه. مما عايشناه كيف أن الناس قد عاشوا في هلع وخوف. الناس أي من غير المسلمين قد عاشوا في هلع وخوف، لأنهم لأنهم بهذا المرض قد فقدوا ملذات الحياة الدنيا التي هي جنتهم ولا يعيشون إلا لها. وأما المؤمن فإنه يعيش ويعلم أن ما عند الله له في الآخرة خير وأبقى، خير وأبقى، دين عظيم. إن لم يحفظ الدنيا حفظ الآخرة، مع أنه قد حفظ للمسلم دينه ودنياه. ولذلك جاء في أحاديث الطاعون أن من لزم بلده فمات مات شهيدا أو لقي الله عز وجل وله كأجر الشهيد. مما عايشناه واقعا وحسا ومشاهدة أن كل التدابير والإجراءات الوقائية التي حصلت وأمر بها قد جاء بها الإسلام، وكانت عندهم منذ آلاف السنين وأمروا بها، سواء من الحجاب أو من آداب العطاس أو من عدم الإضرار بالآخرين. فلا إله إلا الله، ما أعظم هذا الدين. وكيف أثبتت الأحداث الأخيرة في هذا الوباء عظمة هذا الدين، وأنه الصالح لكل زمان ومكان، أثبتته حسا وواقعا ومشاهدة، كما أن الآيات والأحاديث قد أثبتته منذ آلاف السنين. رابعا،